السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد، فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم وصفة لل goûter اكثر من رائعة، سهلة واقتصادية وغير بيضة وحدة ومكونات بسيطة بلا حليب ولا دانون، وكتجي لذيذة وهشيشة كتذوب ذوبان. بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر من هكا، ندوزو مباشرة لطريقة التحضير. عندي هنا 4 الحبات ديال المندرين مغسولين مزيان، جوج خليتهم بالقشره ديالهم وجوج نقيتهم. كنضيف ليهم كاس الا ربع من سكر حبيبات، كاس الا ربع ديال الزيت النباتية، حبه وحده ديال البيض، وغادي نضيف كذلك كاس ديال الماء عادي غير من الروبيني مع قبصه ديال الملح. صافي غادي نطحن جميع المكونات بال bras mixeur حتى كيطحنوا مزيان، واللي ما عندهاش ال mixeur فممكن تحط جميع المكونات في الكاس ديال الخلاط وطحنهم مزيان حتى كيتجانسوا جميع المكونات. المهم بعد ما طحنوا المكونات مزيان غادي نضيف السميده الرقيقة، 2 كيسان ديال السميده الرقيقة، والعبار ديما راه بكاس العنبه. وغادي نضيف كذلك 2 اكياس من خميره الحلويات. صافي وكنبدا نخلط غير بالطراب اليدوي، وكيكون هذا هو القوام اللي كنحصلوا عليه، تيكون خفيف واحد شوية. غادي نخليه جانبا على ما ندهن ال moule ديالي ونرشو بالسميده الرقيقة. صافي كنفرغ فيه الخليط وكندخلو للفران اللي كيكون مسخن من قبل. ضروري الفران يكون مسخن من قبل على نار اللي كتكون مهيله حتى طيب من التحت ومن الوجه ديالها. هنا غادي نحضر ال sirop باش غادي نسقيو البسبوسه ديالنا. عندي حبه ديال المندرين، كاس لاروب ديال السنيده مع 2 كيسان ديال الماء. كنخلط جميع المكونات وكنخليهم على النار اللي كتكون مهيله مع التحريك حتى كيعقد لينا الخليط وكيجي معسل، يعني حتى كيبقى عندي غير قياس كاس واحد. ها هي البسبوسه ديالنا بعد ما خرجتها من الفران. كيف كتشوفوا اللون ديالها كيجي اكثر من رائع، كتجي محمر وكتشهي. بالنسبة لل sirop كيف كتشوفوا راه كيجي عاقد ومنسم بالريحه والمذاق ديال المندرين. المهم غادي نحاول نسقيها وهي باقا سخونة وال sirop يكون بارد او العكس. كنحاول نسقيها مزيان وغادي نزينها بشوية ديال الكوك من الفوق، وانتم راه ممكن تزينوا باللي كان عندكم وعلى حسب شنو اللي تتفضلوا. صافي وغادي نخليها جانبا حتى كتشرب مزيان داك ال sirop ونتلاقاو. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفة ديالنا. قطعتها قطع صغيرة كتجي طالعه واخا غير بيضة وحده رطبه ومعلكه، كتجي ماشي غير رائعة، اكثر من رائعة، منسمه بالمذاق والريحه ديال المندرين. سهلة وسريعة دغيا كتوجد، ومن الداخل كتجي صفرة كيعطيها المندرين واحد اللون اللي هو زوين. وهنا نكون وصلت نهاية الفيديو. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم يعجبكم وينال رضاكم، ونتلاقى بكم في الفيديو الماجي باذن الله. ومن هنا لتما خليت لكم لهنا وراحة البال. مع السلامة.